كانت حياة الإنسان في بادئ الأمر بسيطة، فيستخدم موارد محدودة من الطبيعة انحصرت في بعض النباتات والحيوانات والمياه. ومع تطور عقل الإنسان على مر التاريخ وتطور تقنياته وأدواته، استطاع الاستفادة من الطبيعة بشكل كبير، لكنه تسبب في أذية أجزاء منها. وهنا بدأت الأمراض المستعصية والأوبئة بالظهور كإحدى خطوط الهجوم للطبيعة على الإنسان. أهلاً ومرحباً بكم في برنامج هيستوريا. يعتقد العلماء أن أول وباء أصاب البشرية كان في العصور القديمة، وتحديداً في سنة 165 ميلادية، حيث ظهر أول وباء شامل في تاريخ البشرية، ويدعى الطاعون الأنطوني، الذي أصاب الإمبراطورية الرومانية في عهد الإمبراطورين ماكسيموس أوريلوس وكومودوس. واستمر هذا الوباء حتى سنة 190 ميلادية. سمي بالأنطوني نسبة إلى السلالة الحاكمة في ذلك الوقت، الأنطونيون. وقد قال المؤرخ الروماني كاسيوس ديو إن هذا الوباء تسبب في وفاة ما لا يقل عن 2000 شخص يوميا حينئذ، وقدرت الخسائر البشرية إلى ما يقارب 5 ملايين حالة. فقد قضى هذا الوباء على ثلث سكان بعض المناطق والجيش الروماني. ومن الطاعون الأنطوني إلى طاعون جستنيان، فبعد 400 عام، وتحديداً في عام 541 ميلادية، ظهر وباء جديد يدعى طاعون جستنيان، وقد انتشر في كافة أنحاء الإمبراطورية البيزنطية في آسيا وإفريقيا وأوروبا. وتشير الوثائق إلى أن هذا الوباء ظهر أولاً في مصر، وانتقل إلى القسطنطينية، حيث كانت الإمبراطورية البيزنطية تحصل على احتياجاتها من الحبوب من مصر، وقد أسفر عن سقوط عدد كبير من الضحايا، وذلك بحسب منظمة الصحة العالمية. أول وباءين أصابا البشرية يجتاحهما الغموض، وتشح في أخبارهما المعلومات، ولكن الوباء القادم الذي أصاب عالمنا ظهر في أوروبا في القرون الوسطى. فما قصة هذا الوباء؟ الموت الأسود. انتشر الموت الأسود في أوروبا بين عامي 1347 و 1352 ميلادية، وهو ما عرف باسم الطاعون الأسود، الذي أسفر عن مقتل ثلث سكان القارة أو أكثر، وكان يعتبر جزءاً من وباء عالمي واسع النطاق، إذ أنه انتشر وباء مشابه له في آسيا. يعد مسبب الطاعون بكتيريا تعيش في أجساد القوارض، وتسمى اليرسينيا الطاعونية. مع أن هذا الوباء أصاب أوروبا وانتشر فيها، إلا أنه لم يبدأ فيها، إذ أنه بدأ في وسط آسيا، وبالتحديد في منطقة طريق الحرير الذي كان تحت سيطرة المغول في ذلك الوقت. فقد عانى جيش المغول في حصاره على مدينة كافا من المرض، ثم أتتهم فكرة وضع الجثث في مهب الريح على مشارف المدينة، مما نقل هذا المرض إلى سكان المدينة. وعندما بدأوا بترك المدينة إلى غيرها من المدن، انتشر هذا المرض وأصبح وباء أصاب قارة أوروبا، وأدى إلى هذا الكم الهائل من الموتى، وكون ما سمي بوباء الموت الأسود. قصة عجيبة مع الموت الأسود، ولكن الطاعون لم يقف عند هذا الحد، فيعيد التاريخ نفسه بعد 300 عام، وتحديداً في العام 1665، حيث شهدت العاصمة البريطانية ما عرف باسم طاعون لندن العظيم، والذي وصلها قادما من هولندا، والذي تجاوز عدد ضحاياه 100,000 شخص، ما يعادل ربع السكان حينئذ. أما هذا الطاعون فكان من أحد أنواع الطاعون الثلاث التي تسببها بكتيريا اليرسينيا الطاعونية، وما يسمى بالطاعون الدملي، إذ أنه يصيب جسد المصاب بالدمامل، لأنه ينتقل بسبب براغيث القوارض. وأسوأ ما في هذا الطاعون أنه يسبب الجنون في آخر مراحله قبل الوفاة ولا شفاء منه. ومن لندن انتقل إلى مدينة مارسيليا الفرنسية، حيث ضربها الطاعون العظيم في عام 1720، والذي قتل في أيام 100,000 شخص.
وفي عام 2011 تمكن العلماء من معرفة جينات جرثومة مرض الموت الأسود من خلال استخراج أجزاء دقيقة من الحامض النووي للبكتيريا استخرجوها من أسنان جثث من العصور الوسطى عثر عليها في لندن، وقالوا إن هذه الجرثومة هي أصل كل البكتيريا المسببة للطاعون حديثاً. تابع برنامج هيستوريا على قناتكم كل يوم خميس الساعة 6 مساء بتوقيت غرينتش، 9 مساء بتوقيت السعودية، ولا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل جرس التنبيهات ليصلك كل ما هو مشوق من قصص التاريخ.